مساء الخير، أنا ميرنا أنور وبكون معاكم في برنامج راديو لتلخيص الكتب اللي هتطور تفكيرك وتغير شخصيتك. فيلا بينا نشوف النهاردة الكتاب بتاعنا بيقول بتحس ان جواك شخصين مش شخص واحد بيتعب جدا في الحاجه هو بيعملها وبيبذل مجهود رهيب، والتاني اللي هو انت برضو بشويه سلوكيات غلط كده بتبوظ كل حاجه وبتدمر كل حاجه انت عملتها، تقول انا ليه عملت كده، ايه اللي خلاني اعمل كده، ايه اللي خلاني اتصرف التصرف ده. هو الحقيقه ان كل واحد فينا فعلا جواه شخصين، شخص عاقل وشخص مجنون، او هنقدر نقول شخص قوي وشخص ضعيف، واحد بيفكر بالمنطق وواحد بيفكر بالعاطفه. فانت في الوقت اللي بتكون متقمص فيه شخصيه العاقل او القوي، او هو العاقل هو اللي ماسك زمام الامور، في الوقت ده بتعمل ايه؟ بتنزل الجيم وتلعب جامد جدا، تتمرن ساعتين وبتبذل مجهود رهيب. تيجي بقى وانت مروح يجي ضعيف بقى ايه ياخد الشيفت، فيعمل ايه؟ يقول لك ايه، انت بذلت مجهود رهيب جدا النهارده، برافو عليك، رائع، حلو جدا، هنعمل ايه بقى؟ يلا نروح ناكل في ماك. الله، حلو قوي اللي حصل ده. نفس الموضوع مثلا انت دلوقتي كتير قوي بشوفها انه انا عملت دايت النهارده طول اليوم بس جيت بالليل اكلت بيتزا. هو عاقل بيبقى موجود وضعيف بيبقى موجود، مين فيهم بقى اللي هيحكم زمام الامور؟ نفس الموضوع لو احنا عندنا هدف وبنحققه، دايما بنلاقي ايه؟ دايما بنلاقي صوت دايما جوانا يقول لنا مش هتقدر، هتفشل، ما تكملش، الموضوع صعب، الموضوع مستحيل. الشخصيه الضعيفه اللي جواك هي اللي بتقول كده، اما الشخصيه التانية العاقله هي اللي هتمنطق الموضوع وما تسمعش للعاطفه اللي جواها. كل دي مشاعر خوف، كل دي عاطفه ملهاش اي اساس من الصحه، ملهاش منطق. بتعمل ايه؟ بتفكر بالمنطق، بتشوف عاقل اللي جواها هيقول لها ايه في الموقف اللي زي ده. عاقل اللي جواها يقول لها لا كملي، فشلتي مره مش مهم، مش هتقدر. عموما امال هو اسمه ليه تحدي؟ يعني انا ببقى داخل تحدي عشان بيبقى الموضوع صعب، وكل ما كان الموضوع صعب كل ما كان الموضوع ممتع اكتر. ده لو حكمنا المنطق. فلو انت دايما بيحصل معاك حاجات شبه كده، او دايما حاسس بصراع جواك مش بيخليك توصل لاهدافك، صوتين جواك متناقضين، صراع بين العاطفه والمنطق، ما بتبقاش عارف ايه الصح وايه الغلط، فيبقى الكتاب اللي معانا النهارده ليك. الكتاب اللي معانا النهارده اسمه 13 things mental strong people don't do، يعني 13 شيء لا يفعله الاشخاص الاقوياء عقليا. الكتاب ده الكاتبه اسمها ايمي مورين. ايمي مورين دي دكتوره نفسيه، كتبها اكثر مبيعا على مستوى العالم واترجمت لاكثر من 30 لغه، وبتكتب مقالات عن القوه العقليه وازاي ان انت شخص تفكر صح، بيقراها اكتر من 2 مليون قارئ. فلحسن حظك ان الفيديو ده يجي قدامك وتعرف ال 13 حاجه دي اللي ممكن فعلا تطور تفكيرك وتغير سلوكك. يلا بينا. ايمي زي ما قلنا دكتوره نفسيه، اتجوزت وهي عندها 23 سنه، وكانت عايشه حياه سعيده جدا لحد ما مامتها توفت فجاه بسبب مرض في الدماغ. بعدها ب3 سنين جوزها توفى برضه فجأة بسبب مرض في القلب. ودايما في الوقت اللي احنا بنبقى فيه زعلانين او حصل لنا موقف وحش في حياتنا، بتبتدي سلوكيات زي ما قلنا ضعيف اللي جوانا هي اللي تبان وهي اللي تسيطر وهي اللي تتحكم في كل امور حياتنا. فحبت تفكر نفسها وتفكرنا ب 13 حاجه الناس الاقوياء عقليا مش بيعملوها. وايمي في الكتاب بتقول حاجه حلوه قوي، بتقول ان هي ليه اختارت ان 13 حاجه الناس الاقوياء عقليا مش بيعملوها. لان ببساطه انت لو شخص ناجح وشخص بتحاول ان انت تطور نفسك وبتعمل وليكن 100 سلوك صح، لو جيت بسلوك واحد غلط هتبوظ كل اللي انت عملته. يعني السلوك الغلط يبوظ 100 صح. فزي ما قلنا في الشخص اللي بيروح الجيم، انت بتعمل عاده كويسه، انت بتصحى بدري وتروح الجيم مثلا قبل شغلك او بعد شغلك، هتلاقي بيترتب عليه عادات كتير جدا كويسه. بس تيجي وانت مروح تبوظ كل اللي انت عملته بسبب سلوك واحد غلط، بوظت كل اللي انت عملته. اول سلوك هيكون معانا النهارده والاشخاص الاقوياء فعلا مش بيعملوه، they don't waste time feeling sorry for themselves. يعني ايه الكلام ده؟ يعني مش بيضيعوا الوقت بان هم يشعروا بالشفقه على نفسهم، مش بيصعب عليهم نفسهم، مش بيحسوا بالسيلف بيتي اللي هو الشفقة على الذات. كل موقف بيحصل لك في حياتك بيكون عندك اختيار ان انت تعيش زي ضعيف بشخصية ضعيفة، تعيش دور الضحية الفيكتيم منتاليتي، او ان انت تعيش زي قوي بعقلية الجراتيتيود الشكر او الامتنان. عارف انت صاحبك اللي دايما متشائم ويشتكي من الناس والظروف والشغل ومراته وعياله والبلد وكل حاجة طاقة سلبية ماشية على الارض وطلع لها رجلين؟ عارف صاحبك ده هو ده ضعيف، دايما باصص على النص الفاضي من الكوباية. اشمعنى انا اللي يحصل لي كده؟ اشمعنى انا اللي بيحصل معايا كده؟ كأنه شاف كل الناس اللي في الدنيا وشاف مشاكلهم ودخل بيوتهم ولقى ان هو وحده سبحان الله هو اللي بيحصل له كده. طبعا محدش فينا محصن ضد المشاكل والازمات والحاجات اللي بتحصل فجأة تعكنن علينا حياتنا، بس دايما خليك فاكر انه مش معنى ان حصل لك حاجة وحشة النهارده ان بكرة الدنيا هتصالحك والدنيا هتبقى وردي، ومش معنى ان ده ما حصلش وحصل حاجة وحشة ورا التانية ورا التالتة ان الدنيا ما وراهاش غيرك وفي ايه يا جدع وما فيش غيري ولا ايه. لا، طريقة تعاملك مع المشكلة اللي حصلت دي هي اللي هيفرق. يعني مثلا ايمي بتدينا مثال حلو جدا على النقطة دي، بتقول ان هي كانت خارجة من السوبر ماركت في مرة ولقيت عربيتين بيرجعوا لورا في نفس الوقت، الاتنين خبطوا في بعض.
بعض، وهنقول مثلا ان ده برضو قوي وده ضعيف عشان نقدر بدل ما هنسمي الشخصيات عشان نقدر نميز. فهنقول مثلا ضعيف نزل من العربيه بص لقى الخبطه، هو يوم باين من اوله اليوم المنيل ده، هي ناقصه. يجي بقى على النقيض هنقول الشخص القوي ينزل من العربيه بص الحمد لله جت على قد كده، كويس ان انا ما خبطتش حد ماشي في الطريق، كويس انتوا كويسين، يطمن على مراته وولاده، يطمن على الناس اللي معاه في العربيه، انتوا كويسين خلاص تمام، طالما ما انتوا كويسين يبقى الحمد لله ان هي جت على قد كده. شايف الفرق في التفكير بين الاتنين؟ فرق فظيع. في واحده اسمها مارلا رونيان، في واحده اسمها مارلا، انا عندي مشكله في نطق الره واللام، نقول بالراحه. في واحده اسمها مارلا رونيان اتشخصت من وهي عندها 9 سنين بمرض في عينيها، المرض ده ادى مع الوقت لفقدان بصرها. مارلا شاركت في ماراثون في نيويورك وفازت بعدد كبير جدا من الميداليات في سنة 1992 و 1996. دي كمان كتبت كتاب وكمان خدت ماجستير في التعليم. مفتاح نجاحها هو ان هي رفضت تعيش بعقلية الضحية، الفيكتيم منتاليتي اللي كنا بنقول عليها. عقلية الضحية دي كانت هتقول اشمعنى انا، ليه يا ربي كده، ليه افقد بصري، ليه يحصل لي كل الكلام ده كله من وانا في السن صغير، وتقعد بقى تبكي على اللبن المسكوب زي ما بنقول. بس اللي حصل، انا فقدت بصري، هعمل ايه؟ الخطوة اللي جاية هتكون ايه؟ ازاي مش هستسلم؟ ازاي هخلي اللي جاي يبقى افضل؟ وده اللي مارلا عملته. بدل ما تفكر في اللي المرض اخده منها، فكرت في اللي المرض اداهولها. المرض اخد نظرها لكن في نفس الوقت خلاها ان هي تبقى رياضية عالمية. وده الفرق. السيلف بيتي او الشفقة على الذات عامل بالظبط زي الادمان، هيحسسك بمتعة مؤقتة، هيحسسك دايما ان انت غصب عنك، ان انت مش بايدك حاجة وان انت ضحية، وهيفصلك عن الواقع. بس بعد كده هيدخلك في مود حزن واكتئاب، وهتحس كأن حد فعلا ربطك في مكانك وانت مش قادر ان انت تعمل حاجه ولا قادر تتحرك من مكانك. اما الشكر والامتنان مش بس هيريحك نفسيا، ده في دراسه اتعملت سنه 2003 في مجله الشخصيه وعلم النفس. الدراسه دي بتقول ان الاشخاص اللي عندهم شكر وامتنان لكل حاجه بتحصل لهم في حياتهم وبالاخص الوحشه بيتمتعوا بجهاز مناعي قوي وبيناموا بشكل افضل، والتوتر عندهم بيبقى قليل جدا، والالم والوجع بيكون اقل. طبعا كلنا عارفين ان في ناس بسبب الزعل ممكن يحصل لها امراض وحشه كتير، فهنعتبر ان الشكر والامتنان دي حاجه بتحميك من ان ده يحصل. والفكره كلها ببساطه اللي ممكن تريحك جدا في الموضوع ده حاجه انا جربتها على المستوى الشخصي. دايما كنت بسال نفسي سؤال، مش الحاجه دي ربنا هو اللي سمح ان هي تحصل؟ هنيجي في مثال مارلا، مش ربنا هو اللي سمح ان مارلا دي تفقد بصرها؟ هنيجي في مثال الحادثه دي، مش ربنا سمح ان ده يحصل؟ دايما نشوف اراده ربنا من الموضوع. يمكن كان مكتوب لمارلا دي ان هي تفوز بالجوائز دي، تعمل الحاجات دي. ربنا ليه حكمه في كل حاجه بتحصل لنا سواء وحشه او حلوه. فاحنا دايما لو حطينا في بالنا دايما انه ربنا هو اللي عايز كده، بعد كده اي حاجه تانية ربنا هيسببها في حياتنا وحشه هنقوله الحمد لله، ونشوف حكمته فيها ايه، ونشوف هو عايزنا نتغير في ايه او المفروض ان احنا نعمل ايه. فمهما كان الوحش اللي حصل في حياتك، مشوك من الشغل، خسرت حاجه بتحبها، عملت حادثه بعربيتك، كلها مواقف صعبه ومحدش يحب ان هو يتعرض ليها. بس لو عشت في دور الضحيه عمرك ما هتكون مرتاح، وعمر ده ما هيكون الحل. دايما اقعد مع نفسك وفكر تفكير عقلاني وبالمنطق، واركن كل مشاعرك على جنب، لان المشاعر والعاطفه مش هتجيب غير ان انت دايما تكون في دور الضحيه. اسال نفسك ازاي اتعامل مع الموقف ده، اكيد في حل، ولو ما فيش حل في رضا. حاجه كمان الكتابه بتقول عليها، اسال نفسك سؤال، لو انا اخويا او شخص عزيز عليا جدا حصل له الموقف ده هنصحه بايه؟ عارف انت لما يجي حد يقولك انا عربيتي اتخبطت، انا مشوني من الشغل، بنقول له ايه؟ خير. اكيد كل حاجه بتحصل خير. يمكن مكتوب لك تروح تاني مكان افضل، يمكن مكتوب لك تركز المره الجايه عشان المره الجايه كان ممكن تكون انت بتتكلم في التليفون او مش مركز، كانت المره الجايه تبقى اسوأ. دايما بننصح الناس نصايح ايجابيه، انصحها لنفسك وغير تفكيرك وخليه ايجابي عشان تشوف الحلو في حياتك، لان مهما كانت الحاجات اللي بتحصل لك اكيد في حاجات تانية حلوة، ولو ركزت عليها حياتك هتبقى افضل. وفي النهاية لو عندك حد من اصحابك زي شخصية قوي او زي شخصية ضعيف، شير الفيديو واعمل له منشن. متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب في القناة عشان يوصلكوا السلوك التاني بتاع الفيديو الجاي. وقولوا لي في الكومنتات لما قاومتوا شعور السيلف بيتي او الشفقة على الذات حياتكم ازاي اتغيرت.